سلسلة لآلئ مجموعة من الأحاديث النبوية الشريفة، والتي اشتملت على عبارة من قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله ختم له بها دخل الجنة، ومن صام يوما ابتغاء وجه الله ختم له به دخل الجنة، ومن تصدق بصدقة ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنة. صححه الألباني.